السلام عليكم. اذا مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا بارتي 5 من الكور ديال لي نومبر ريال لي نومبر كومبلكس. Alors في لي بارتي اللي قبل شفنا لا فورم تريغونوميتريك، شفنا لي بروبريتي ديال لا فورم تريغونوميتريك، لو موديل، l'argument et la forme algébrique conjuguée. Donc شفنا هاد لي نوسيون كاملين. دابا غادي نشوفو في لا بارتي 5 نشوفو سو كي كونسيرن لا جيومتري. دونك نشوفو شنو كنقصدو ب افيكس. الوغ الا هذا هو لو بلان ملي كنا قبل ما نشوفو الكومبلكس كنا تنسميوه بلان ريال، دابا هاد لو بلان هذا غيتبدل ليه السميه، غادي يولي تيتسمى بلان كومبلكس. الوغ هاد لو بلان هذا اللي كنا تنخدمو به قبل هو نفسه غادي يولي تيتسمى بلان كومبلكس. وداك لو روبير اللي كنا كنديرو في لو بلان كومبلكس في لو بلان ريال كان تيتسمى روبير وهاد لاكس هذا تيتسمى لاكس دي زابسيس وهذا كيتسمى لاكس لي زوردوني. دابا في الكومبلكس لا، هاد لاكس هذا غادي يولي تيتسمى لاكس دي ريال، وهاد لاكس هذا لاكس دي زيماجينير. الوغ لاكس دي زيماجينير عرفنا شنو هما لي ريال شنو هما لي زيماجينير. الوغ هاد لاكس هذا يتسمى لاكس دي ريال وهاد لاكس هذا يتسمى لاكس دي زيماجينير. مابقاش سميتو هذا لاكس دي زابسيس، مابقاش سميتو لاكس دي زوردوني. هاد لي فيكتور اولا هاد لو روبير كنا كنسميوه اي اي جي، حتى دابا ممكن نسميوه اي اي جي، ولكن غالبا لا نوتاسيون اللي كنديرو يو في ولا او 1 او 2. هاد لو فيكتور هذا هو او 1 وهذا هو او 2. بيان. دونك هنا الا تكلمنا باغ اكزومبل على هاد لو بوين هذا، تكلمنا على هاد لو بوين كنا تنديرو قبل هاد لو بوين كنتكلمو على لي كوردوني ديالو. قبل كنا تنديرو مثلا هنا لابسيس 3 هنا لوردوني 2 كنا كنديرو 3 2. مانتنو هاد لا نوتاسيون غادي تبدل، ما غنبقاوش نتكلمو على لي كوردوني لابسيس و لوردوني، غادي نولو تنتكلمو على لا فيكس. الوغ هاد لا نوتاسيون تتبدل في لو بلان كومبلكس. الوغ تتبدل في لو روبير دون ان بلان كومبلكس، تتولي ام هاد 3 تتبقى هي لا بارتي ريال وهاد 2 هي لا بارتي imaginaire هي اللي كتكون مع اي. كنكتبو 3 plus 2 i. Alors au lieu de parler de coordonnées 3 2 تنتكلمو على m هنا 3 plus 2 i. هاد 3 plus 2 i هاد النومبر هذا تيتسمى افيكس. دونك تيتسمى افيكس ديال m، ترمزو ليه بحال هكا a f f ديال m، بمعنى a f f افيكس ديال m ايكال شكون هو الافيكس ديال m؟ هو هاد لو نومبر هذا و 3 plus 2i. Alors شنو درنا؟ يعني les affixes ce sont des nombres complexes. La partie réelle هو l'abscisse اللي كنا تنديرو قبل، و la partie imaginaire هي l'ordonnée اللي كنا كنديرو قبل. Alors مكايناش كنتكلمو على l'abscisse و l'ordonnée ولكن كنتكلمو على l'affixe. Donc chaque point a une affixe les notée AFF 2F ديال M. Très bien. هنا عندنا 2 3 4 5 6 ainsi de suite. Alors هنا on a i 2i, donc les éléments les formes i تيكونوا هنا 3i 4i etc. Alors au lieu de parler des ordonnées des coordonnées pardon x يعني هذا l'axe des ordonnées ولا تيتسمى l'axe des imaginaires، هذا l'axe des abscisses ولا تيتسمى l'axe des réels. Alors au lieu de parler de coordonnées on va parler d'affixe. Donc affixe de m dans cet exemple égale 3 plus 2i. Très bien. Donc de même manière حنا عرفنا شنو هما les affixes. Et si on prend un autre point مثلا هنا هذا l'affixe ديالو هو i، donc هذا le point a l'affixe ديالو هو i بحال 0 في l'abscisse يعني 0 في la partie réelle و i في la partie imaginaire. Très bien. Donc هنا إذا خدينا ميم هنا هاد العدد هذا مثلا اولا هاد العدد هذا هنا لو بوين اللي كاين هنا هو 2 في لابسيس بلس 3 اي، يعني كنديرو 2 في لا بارتي ريال وكنديرو 3 اي في لا بارتي ايماجينير. اذا هاد العدد هذا نقدروا نقولوا on a représenté هاد لو نومبر 2 plus 3 i. نقدروا ما نقولوش كاع لو بوين، نقولوا لو نومبر. on a représenté le nombre. Très bien. Donc on va parler واحد لي نوسيون اللي متعلقين بهاد لا جيومتري هادي. مثلا شنو هو لا ديستانس اولا شنو هو لي كوردوني دان فيكتور. دونك نبداو باول حاجه فيكتور. دونك نفس داكشي اللي كنا كنديروه في قبل،
نفس داكشي اللي كنا كنديروه قبل ا بي شنو هما كنا كنديرو اكس بي موان اكس ا ايغريك بي موان ايغريك ا هنا تيتجمعوا فقط في لافيكس كندير زد بي موان زد ا يعني كندير لافيكس ديال بي موان لافيكس ديال ا لافيكس قلنا هو هذا العدد هذا هنا الا بغيت ناخذ مثلا ا هنا الا كان ا مثلا هنا هذا غيكون لافيكس ديالو هو موان 1 في لابارتي ريال و موان 1 في لابارتي ايماجينير الوغ موان اي موان 1 موان اي كاين هنا هذا هو لو بوان موان 1 موان اي مثلا تكلمنا على هذا مثلا هنا 4 5 6 الوغ تكلمنا على لو بوان هذا بي هنا غيكون باغ اكزومبل بي 6 في لابارتي ريال بلس 1 في لابارتي ايماجينير يعني اي 1 اي قلنا لو فيكتور هذا ا بي لي كوردوني ديالو او لا باردون لافيكس ديالو هو زد بي موان زد ا يعني ا فيكس ديال يعني ا فيكس ديال دان فيكتور ا بي هو تنديرو زد بي موان زد ا زد بي موان زد ا غالبا دونك لا نوتاسيون ديال لا فيكس كنديرو زد بي بحال هكا بحال كيما كنا كنديرو قبل اكس بي ايغريك بي ولا تنديرو تو سامبلومون بي صغيره موان ا صغيره يعني البي صغيره و ا صغيره تنعتبروهم دي زافيكس دونك سا ديبون في الامتحان هما في التمرين كانوا كيحددوا هما تيحددوا لينا تيقول لك سوا ا فيكس ولا Très bien. هذا خدينا فيكتور حاجه اخرى واحد ليغاليتي اونتر دو فيكتور الا كان u ايكال في هذه اون جينيرال كما كنا كنديرو قبل الوغ هذا كيعني لا فيكس ديال u تساوي لا فيكس ديال في يعني عندهم نفس لا فيكس الا كانوا واحد جوج ديال لي فيكتور متساويين عندهم نفس لا فيكس très bien حاجه اخرى نشوفوا لا ديستانس شنو هي لا ديستانس الوغ لا ديستانس شنو هي لا ديستانس لا ديستانس ا بي la distance AB هي الموديل ديال ZB moins ZA. Donc la distance هو الموديل. Très bien, la distance هي الموديل. La norme d'un vecteur هو الموديل ديال. La norme d'un vecteur U donc هو le module ديال la ZU. هنا بالنسبة لا ديستانس يعني هاد لا ديستانس AB المسافة AB هاد المسافة هادي اللي بغينا نعرفوها يسوفي نكون عندنا لا فيكس ديال A ولا فيكس ديال A فيكس ديال A ولا فيكس ديال B. Maintenant, نشوفوا l'angle. شنو هي l'angle? L'angle. Alors, l'angle AB, par exemple, BC, CD, ABCD, en général, l'angle, تنديروا واحد الخط هنا باش كنديروا ميزور. Donc, l'angle قلنا كنديروا دائما الكونغريونس. هنا تنديروا شنو تنديروا؟ l'angle هي l'argument. Alors, l'angle عندها علاقة بالargument. L'argument ديال اش كنبداو من هنا. ZD moins ZC sur ZB moins ZA هاد لونغل هي لارغيمون وإلا بغينا لارغيمون شنو في الحصص اللي قبل إلا بغينا لارغيمون دان دونك كومبلكس تنديرو لا فورم تريغونوميتريك يعني إلا بغيتي لارغيمون ديال هادشي هذا خصك دير ليه لا فورم تريغونوميتريك وتلقى لارغيمون مزيان هنا بارفوا تنحتاجو نقراوها ريسيبروكمون زعما من هنا لهنا من هنا مثلا يعطي لك ارغيمون ديال زد او موان زد اف sur Z par exemple C moins ZA alors هذه شنو غتكون هي لونغل شنو من لونغل هذه غتكون كنبداو نقراو عكسيا هنا قلنا كنا كنديرو زد دي كنسبقو من هذه زد دي موان زد سي ونقسمو على زد بي موان زد ا يعني كندير لا فيكس ديال سي دي هو اللي الفوق وكنقسمو على لا فيكس ديال هذا ولكن بالنسبه للارغيمون ديال هنا تنديرو الو قلنا شو الا بغينا نقراوها ريسيبروكمون يعني من هنا لهنا في هذا لو سونس ساهله ولكن بغينا نقراوها العكس حتى هي ساهله شنو كنديرو AC EF يعني كنبداو نقراوها عكسيا دونك AC هذه هي لونغل AC AC FE AC FE très bien module 2B voilà donc maintenant نشوفوا حاجه اخرى اولا هاد لونغل ولكن تيكون بلي فيكتور UV لونغل UV نفس الشيء هي لارغيمون كنسبق زد في هو اللي الفوق وكنقسم l'argument pardon كنسبق زد في هو الاول وكنقسم على زد يو الوغ لارغيمون ديال لو نومبر هو لونغل يو في لونغل يو في الا كانت عندك واحد لو فيكتور بحال هكا هذا هو يو واحد لو فيكتور بحال هذا هو في لونغل يو في دونك خصنا نديرو واحد ترانسلاسيون نجيبو هاد لو فيكتور هذا نديرو ترانسلاسيون نجيبوه هنا الوغ هي هاد لونغل هادي يو في كنديرو العكس دونك هي هاد لونغل هادي غتكون ميزور برينسيبال غتكون نيجاتيف هنا دونك هي هادي في راه هي هادي ندير ليها ترانسلاسيون غتبقى لا ميم لو ميم فيكتور دونك دابا شفنا شنو هي لونغل شنو هي ديستانس شنو هو فيكتور دابا نشوفوا شنو هو لو ميليو الا كان عندنا ان سيغمون ا بي هذا هو ان سيغمون ا بي هذا هو ا هذا هو بي شنو هو لو ميليو هو المنتصف هو هذا دونك لو ميليو دابا
le milieu. هاد العلاقات كلهم خاصنا نبقاو عاقلين عليهم. Alors le milieu de AB إلا كان I هو le milieu de AB alors va être la fixe ديال I كنجمعو كما كنا كنديرو قبل في الكوردوني كنا كنديرو x a plus x b نقسمو على جوج y a plus y b نقسمو على جوج. دابا تنديرو تو سامبلومون z a plus z b نقسمو على جوج حيت داكشي اللي كنا كنديروه على x ونديروه على y ولينا تنديروه فقط على z لان x و y تجمعوا ليا في z. تري بيان. حنا عرفنا لا فيكس ديال لو ميليو. حاجه اخرى لو باري سونتر او لا نقدروا نتكلموا مثلا لو سونتر دو غرافيتي. لو سونتر دو غرافيتي لو سونتر دو غرافيتي d'un triangle. Donc ملي كنتكلموا على الميليو كنتكلموا على سيغمون. لو سونتر دو غرافيتي تنتكلموا على تريانجل. دونك الا بغينا نلقاوها خاصنا نرسموا لي ميدياتريس ونشوفوا فين كيتقاطعوا. دونك هو هذا لو سامبل. الوغ لو سونتر دو غرافيتي كيفاش كنديرو؟ قلنا اش اللي كنديرو يعني لا فيكس مثلا كان عندك ا هنا بي هنا سي. دونك شنو والجي هو لو سونتر دو غرافيتي. الوغ شنو كيكون لا فيكس ديال الجي؟ لا فيكس ديال الجي كيكون هو كنجمعهم بثلاثه ونقسمهم على ثلاثه. هنا الميليو كنجمع على جوج ونقسم على جوج. هنا تريانجل لو سونتر دو غرافيتي بحال لا جينيراليزاسيون ديال لو ميليو. هادي اون جينيرال في الباري سونتر نسميهم ايزو بار. يعني دابا اي هو ليزوبار ليزوباري سونتر ديال ا بي. يعني ايزوبار اي هو باردون ايزوباري سونتر ا ديال ا بي. يعني باري سونتر ديال ا 1 و بي 1 ولا واخا. دونك هنا سونتر دو غرافيتي كنجمعهم بثلاثه زد ا بلس زد بي بلس زد سي ونقسم على ثلاثه. ماشي مشكل تعرفوا داك الايزوبار ماشي مشكل واخا ما تعرفوهاش. لا سونتر دو غرافيتي هو اون جينيرال باري سونتر مانتنون. باري سونتر باري سونتر شحال ما كان دو بوين مثلا الفا ا مثلا جي باري كنعرفوا هاد باغي ا الفا بي بيتا. دونك ما محتاجينش حنا اصلا لا ديفينيسيون ما محتاجينش الخدمه نديرو سي غاما نديرو اللي بغينا. الفا بلس بيتا كتكون ديفيرون دو زيرو توجور. باري سونتر لا سوم دي بوا كيكون ديفيرون دو زيرو. هادو تيتسموا لي بوا ولا تيتسموا لي كوفيسيون ولا تيتسموا لي ماس. دونك هنا الا كان جي باري سونتر ديال هادو الوغ شنو كيكون لا فيكس ديالو؟ كندير الفا كنضرب في زد ا لا فيكس ديال ا عاوتاني بلس بيتا كنضرب في لا فيكس ديال بي زد بي وكنقسم على لا سوم الفا بلس بيتا. هادي راها جينيراليزاسيون ديال هاد باري سونتر. دونك جي اون جينيرال باري سونتر من الاحسن تكونوا عارفينها ولكن ماشي نيسيسيرمون قليل نادرا فاش تقدر تحتاجها. تري بيان. دونك شنو دابا الباري سونتر؟ اذا هادشي هذا. دونك بالنسبه لي زيكزامبل نشوف واحد لي زيكزامبل بالزربه. مثلا ندير اكزامبل بالزربه وغنحبسو تنكملو الفيديو نكملو زعما فقره وحده اخرى في لابارتي اللي من بعد باش ما يكونش فيديو طويل. الوغ اكزامبل مثلا الا خديت هاد الروبير هو هذا داك الروبير اللي سبق لينا شفنا كاع ومثلا ناخدو واحد النقط اللي معروفين. مثلا ناخد هذه هي ا هي هذه نضرب على ا هذه نضرب على بي هذه ناخد ا هي هذه وناخد بي هي هذه و او هي هنا. مثلا انا عارف هاد لونغل هذه او هذه هي او. انا عارف لونغل او بي او ا انا عارفها غير من الشكل انا عارفها او بي او ا. الا درتي في هاد لونغل هاد لونغل هذه او بي او ا هاد لونغل او بي او ا هي كندورو في لو سونس بوزيتيف الوغ هي بي سور 2 موديلو دو بي. ولكن هذه انا عارفها ولكن خاصني نبينها. نقول مثلا كالكولي ولا ديتيرميني او بي او ا. وعندنا لي زافيكس طاونا لي زافيكس ديتيرميني او بي اون ميزور ديال او بي او ا اون ميزور واحد القياس ديال او بي او ا. وعطيني دونك لافيكس ديال ا من الشكل هو موان 3 اي موان 3 باردون. لافيكس ديال بي هو 2 اي ولافيكس ديال او ما عمرهم غادي يعطيوها لينا. لافيكس ديال او خاصنا نكونوا عارفين انه هو 0. ديتيرميني او بي او ا اون ا الوغ il suffit ندير الفورمول او بي او ا اي كونغري وكندير ارغيومون كندير زد ا موان زد او على زد بي موان زد او. اذا قلنا كنسبقوا هذه ناقص هذه ناقص هذه موديلو دو بي. تري بيان. ديال زد ا شحال زد ا؟ زد ا هو موان 3 موان زد او هي 0 على
ZB هي 2i moins 0 modulo 2p est congru à argument moins 3 sur 2i. Moins 3 sur 2i خاصنا نحيدو i من المقام. دونك est congru argument باش نحيدو i من المقام نضربو في i. إذا نضربو في i الفوق ونضربو في i لتحت. 2i غتولي 2i au carré. إذا ضربنا في i لتحت غتولي 2i au carré. ولا نديرو كونجيغون اون جينيرال ولكن i لا كونجيغي ديالها هو نفسه. إذا argument ديال moins 3i ولتحت i au carré هي moins 1 مع 2 هي moins 2 modulo 2p. هنا argument moins 3 نمشي مع moins 2 غتبقى 3 sur 2i modulo 2p. هاد العدد ملي كيكون مع i انا غندير لكم واحد الفيديو فيه خاص هاد لي كا بارتيكولي ديال الفورم تريغونوميتريك. هذا argument ديالو ممكن تكون عارفو كاع هو بي سور 2. ملي كيكون هاد العدد بوزيتيف مع i كيكون هو بي سور 2. الا كان نيجاتيف مع i كيكون موان بي سور 2. يعني ملي كيكون ايماجينير بور تيكون يا اما بي سور 2 يا اما موان بي سور 2. دونك انا لقيت هاد لونغل او بي او ا فريمون لقيتها هي بي سور 2. الوغ هكا تنحددو لونغل هكا تنحددو اون ميزور لا لونغل. بالنسبه لو ميليو كنظن ساهل تتجمع تقسم على جوج. دونك الا كانت عندنا مثلا هي هادي شنو غيكون لو ميليو الا بغينا لو ميليو دو ا بي لو سيغمون ا بي شنو غادي دير هو هذا قلنا. الوغ لا فيكس غيكون هو هذا غيكون هو زد ا بلس زد بي وكنقسم على جوج كيف هونت زد ا هي موان 3 زد بي هي 2 ونقسم على 2. دونك هذا هو لا فيكس ديال يعني نكتبو لا فورم هادي نكتبو موان 3 سور 2 بلس دونك هذا هو لا فورم هادي هي هذا هو لا فيكس ديال لو ميليو. نقدروا نكتبو ا اف دو i ايكال موان 3 سور 2 بلس i. Alors merci de votre attention. نكملوا بعد في الفيديو الجاي ان شاء الله لا ناتور دان تريونغل وغندير لكم لي كا بارتيكولي دو لا فورم تريغونوميتريك او ديال الباراليلوغرام وشي حويجات في الهندسه في لا جيومتري اللي نيسيسيرمون خاصنا نعرفوهم. ومازال لينا ترانسفورماسيون مازال الكور ان شاء الله طويل مازال الكور فيه دي بارتي وحدين.